السلام عليكم، مساء الخير، معكم رامي électroménager، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Donc اليوم رانا مع l'informateur de la marque TCL اللي راح يعطينا نبذه على les produits كامل اللي راهم لهنا بمناسبه افتتاح le showroom في المحلات تاعنا. Je suis le formateur تاع la marque TCL. جينا اليوم ان شاء الله الافتتاح، ان شاء الله بربح خويا رامي، الافتتاح تاعو officiel, c'est le premier point de vente تاعنا هنا في عين مليله. السلام عليكم، معكم بالقديم هادي، responsable marketing de TCL Electronics Algérie. Donc اليوم on est très heureux يعني de l'ouverture de la sixième boutique TCL officielle, donc du sixième point de vente officiel de la marque TCL هنا en Algérie, en partenariat مع notre distributeur exclusif Bisma Distribution. Donc رانا متواجدين في الشرق الجزائري، بالضبط في ولايه عين مليله. Mini LED لشكون مديور؟ Les professionnels اللي مغرومين بال gaming واللي يحبوا يشوفوا الافلام اللي فيهم les couleurs عميقه واسود تاع الصح، ماشي synthétique. Donc ال mini LED واش يخلينا؟ خلينا نلعبوا حتى ل 144 images par seconde، يخلينا هنا نشوفوا les climatiseurs اللي عندنا. عندنا trois types de climatiseurs هنا في الجزائر اللي تبان لي دخلوا déjà في الصيف، وان شاء الله من العام الجاي حيكون عندنا d'autres modèles, mais actuellement اللي راهم حاضرين هنا في ال marché عندنا trois modèles: عندنا الانفرتر، عندنا tropical، وعندنا ال brise-in. Inverter وال brise-in تاعنا يخدموا من ناقص 20 درجه في البرد حتى ل 60 درجه في السخانه. باش تكونوا على علم، les frigos حنا في الجزائر عندنا 10 les modèles. عندنا زوج les side by side، تسمى زوج بيبان كيما هدايا. عندنا اربعه les top freezer كيما هذا، فريزر الفوق، congélateur الفوق، فريجيدال تحت، هذا deuxième modèle. عندنا ثاني combiné، عندنا زوج les combinés صغار، الفريزر يجي من التحت ولا الفريغو يجي من الفوق. وعندنا واحد French door. French door كيفاش يجي؟ يجي من الفوق زوج بيبان ومن تحت يجوا فيه les tiroirs. والاخراني الكبير كاع اللي عندنا c'est ال cross door، اربعه بيبان، زوج الفوق زوج التحت. Alors ان شاء الله تكونوا شفتوا معنا كما تفاهمنا، شفنا les téléviseurs، les frigidaires و les climatiseurs، وان شاء الله باش تكونوا على علم حيدخلوا d'autres produits ان شاء الله d'ici la fin d'année ولا début d'année prochaine ان شاء الله. La page تاع خونا رامي الله يبارك elle est très active. اذا عندكم اسئله je vais répondre personnellement avec grand plaisir. وشنو نخليكم مع رامي دوكا باش يعطي لكم surprise شابه. Donc رامي خويا، بارك الله. الله يسلمك، merci beaucoup خويا ياسين. Donc كما شفتوا مع مسيو ياسين كانت présentation على les produits TCL، وانتظروا مفاجاه، كاينه promotion تاع l'ouverture بزاف شابه، راح تكون promotion بزاف هايله. ابقاو معنا في d'autres vidéos demain ان شاء الله.